هاي شعر شنو؟ شعر كمل على هسه انا جاي اقرا لك وانت تقاطعني، ما يصير هيك يا حبيبي. لا تصيح لا تصيح استاذ، لا تصيح. ما صيح. اقف لا تصيح. لا تصيح يعني ما يصير. يعني شنو هذا؟ وانا ابطل بعد هذا. ليش تبطل؟ لا هذا هو. اقعد. لا والله هذا هو، انت جاي اقعد بس اقعد. حبيبي وينك؟ انت اقعد تفضل اقعد. لا ما يصير هسه انا جاي اقرا انت ما تقاطعني. استريح لا تصيح استريح. كل ساعة تقوم، خلينا نخلص ونروح. كل ساعة تقوم تهددني تريد تفضل. إيه الله وياك. انت جايتين بي. الله وياك. تريد تقوم ما يصير، مو انت كلامك مو منطقي حبيبي. الله وياك. يعني انا جاي تريد تقوم قوم. شلونك استاذ علي؟ ان شاء الله بخير. تفضل انت ضيف. اطلعي برا انت، يلا اطلع يلا. انا ما دا احكي وياك. يلا اطلع. استاذ علي اطلع. شنو ضيف يمك؟ شنو؟ اطلع انا المقدم هنا، يلا اطلعي. بس يلا اطلعي، لا تتعبيني ترى انا تعبان. مهم منو؟ تفضل اطلعي. تفضل. بس انا صار ساعة احكي وياهم، كمل. حنبدي كل شيء. اطلع يلا اطلع يلا. تفضل استاذ علي. شنو الصوت هذا؟ عيني ست نور. عيني اسمعك. بغيت اطلع؟ بعد خلي ما تنطون فرصة للشباب. يلا يطلع. يعني هذا مو مقدم صار ساعة وانا اقرا؟ لا مو مقدم. لا غير يقول انا صار ساعة مو مقدم. ابو امنية من الباب بس لان شلون طبوه؟ ما ادري شلون خلوه. المهم هذا خلل من الكادر. حقك علي على الشيء اللي صار ونبدي كل شيء من جديد.